السلام عليكم. إذا الحلقة ديال اليوم غادي نهضروا على لو سينوبسيس دون نوفيل. ريديجي لو سينوبسيس دون نوفيل استجابة للطلب ديال واحد الصديق. دونك اشنا هو لو سينوبسيس وكيفاش نديرو لو سينوبسيس دون نوفيل. دونك لو سينوبسيس هو بحال قلتي واحد الموجز ولا واحد الاختصار ديال لا نوفيل اللي بغيتي تكتب، بحال درتي لي واحد الريزومي لكل ايطاب ديال لا ستركتور ناراتيف. اول حاجه نهضروا عليها هي لا ستركتور ناراتيف اون 5 ايطاب. دونك اي نوفيل خصها تكون 5 ديال المراحل، 5 ديال لي زيتاب اللي كيتسموا لا ستركتور ناراتيف اون 5 ايطاب. دونك لا بروميير ايطاب هي la situation stable. Situation stable. La deuxième étape, il y a l'événement inattendu. Événement inattendu. La troisième étape, il y a les événements. Les événements. 4. La solution. La solution. 5. Après la solution, on a la situation finale. La situation finale. Donc, نشرحوهم. La situation stable. Stable, c'est-à-dire on a des événements stables. أحداث بحال قلتي كاين عندنا الهدوء و لو كالم، ما عندنا لا بروبليم لا والو، ما كاين لا مشكل لا والو. مثلا درتي واحد الخرجه مع الاصدقاء ديالك للغابه، الجو كان زوين، المهم ما كاين حتى بروبليم. ليفينمون اناتوندو هو الحدث الغير متوقع، حدث غير متوقع، غادي توقع شي حاجه غير متوقعه. لي زيفينمون هما دوك لي زاكسيون ديال لي بيرسوناج باش يقلبوا على لا سوليسيون. و لا كاتريام ايتاب هي لا سوليسيون، هي الحل فاش كيلقاو هاد الحل. لا سيتوياسيون فينال هي لو روتور او كالم، تنعاودو نرجعو للهدوء كما عندنا في لا سيتوياسيون ستابل. جو ريبيت، سيتوياسيون ستابل عندنا لو كالم، ما عندنا لا بروبليم لا والو. ليفينمون اناتوندو سودان، فجأة تتوقع شي حاجة غير متوقعة. لي زيفينمون هما الأحداث ديال لي بيرسوناج باش تيحاولو يلقاو لا سوليسيون، وملي تيلقاو لا سوليسيون هي لا كاتريام ايتاب، ومن بعد لا سيتوياسيون فينال سي لو روتور او كالم. دونك لو سينوبسيس دون نوفيل هو تنحاول نعطي واحد التلخيص لكل مرحله في هاد لي 5 ايتاب. مثلا كتختار بحال كنديرو مثلا واحد لو بلان، واحد البلان، كنديرو بلان ديك لا نوفيل اللي غادي نكتبو من بعد. في لا سيتوياسيون ستابل مثلا خصني ديجا نكون عارف ليستواغ اللي غادي نكتب عليها، خصني ديجا نكون عارف لا نوفيل اللي غنكتب عليها. مثلا ندير معاكم واحد ليكزامبل، مثلا نختارو في لا سيتوياسيون ستابل par exemple un soir par exemple j'étais seul à la maison. كنت بوحدي في الدار. mes parents par exemple sont partis. مثلا mes parents sont partis à un mariage par exemple، ما كاينينش في الدار، مشاو لواحد العرس. l'événement inattendu مثلا soudain، فجأة. soudain par exemple j'ai entendu un bruit bizarre. سمعت واحد الصوت غريب. les événements غنديرو مثلا avoir peur، j'avais peur، avoir peur، نديرو غير الأحداث العوارض. avoir peur. sortir par exemple، sortir de ma chambre. الحدث الآخر مثلا chercher la source du bruit، نقلب على المصدر ديال داك الصوت. chercher la source du bruit par exemple.
Euh, aller à la cuisine. اكتشف بلي داك لو بروي جاي من لا كويزين par exemple. في la solution par exemple trouver un rat. لقيت واحد الفار qui qui mange ولا qui mangeait du sucre. لقيت غير واحد الفار تاكل السكر هو اللي تيدير داك الصوت. هي لا سوليسيون الحل. كنت مخلوع في الاول ما عرفتش شنو ندير. دابا غير واحد التلخيص من بعد غنكتبو لا نوفيل. دابا نعاود نديرها معكم ان شاء الله. وفي لا سيتوياسيون فينال لو روتور à la chambre. رجعت لا chambre ديالي et essayer de dormir. حاولت ننعس. دونك رجعنا لا سيتوياسيون ستابل، رجعنا لداك لوكال مشيت نعس صافي هذا مكان. دونك هذا هو لو سينوبسيس دو نوفيل. خصنا كل مرحلة نعطيوها واحد الأحداث شنو غيوقع في كل مرحلة ديال لا ستركتور ناراتيف.